هذا هو الذكاء السي النخلاوي. الذكاء في الوقت الحالي هو انك ما تفكرش وما تاناليزيش بتاتا. الذكاء دابا هو انك تتحرك. انت السي النخلاوي 463 واحد. 463 واحد السي النخلاوي اللي طالبين التمر، والتمر باقي في النخلة معلق، حنا كنبيعوه. شي السي النخلاوي هذا هو الشيء اللي كنستعملوه ملي كنبغيو نلونسيو شي ماركة او لا غادي نحطو السلعة مثلا في ال cash on delivery، كنستعملو هاد الطريقة هادي بالضبط. شنو كنديرو؟ كنخدمو غير ب l'estimation، ما كنفكروش، ما كنجيبو سلعه، ما كنديرو والو. الا ما كانش déjà مطلوبه ما كندوزوش لل production، ما كنشريوش. اش غنشري السلعة تبقى عندي تما؟ هذيك راه فلوس. خصني السلعة اللي غنجيبها تكون مبيوعه déjà، مبيوعه مبيوعه. خصني نخدم واحد الشيء اللي كتسمى l'estimation. دابا هذه راه مبيوعه، الدفعة الاولى مشات، حنا دابا خصنا نكونوا خدامين الدفعة الثانية كنوجدوا فيها، الاولى مشات، راه قريبا ان شاء الله غادي نبداو نصيفطوا الموالين. شا السي النخلاوي، ونزيدك السي النخلاوي واحد القضية، تبارك الله عليك السي النخلاوي، والله الا تبارك الله عليك، والله الا تبارك الله عليك.